اهلا وسهلا الخوت والخواتات واللي تيتفرج فيا واللي بيتفرج فيا، مرحبا بك. انا اليوم جيتكم فلوغات جداد، غنبدا لكم ثاني فيديوهات جداد من البداية ثاني. المهم غادي نبدا، غنحاول ديما غنحط لكم فيديو في النهار ولا فيديو في يومين، خاصة هاد رمضان جاي وجايين الشهيوات ونقدر نخرج ولا نقدر ندير شي visite لشي واحد ولا ندير شي واحد شي visite، وبانوا لي فيهم بزاف الفيديوهات اللي نقدر ندير à part على هذوك الفيديوهات اللي غادي نجاوب على اساس الاوراق واساس سميتو اساس هذاك الموضوع اللي ضربت في الفيديو اللي فايت. راه لا رجعتو للور غادي يبان لكم الفيديو اللي فايت، عندي بزاف ديال الاسئلة اللي نقدر نجاوبكم. هذاك الشيء علاش ما كنجاوبش في كومونتيرات، فضلت حتى نجاوبكم فيديو باش نجاوبكم مزيان، وغنديرو انا وراجلي باش حتى هو يجاوبكم اشنو هما الحوايج اللي جمعوا اللي صافيهم صعوبة في المغرب، ولا عشان انا كان عندي صعوبة هنا وهو كان عنده صعوبة تما. المهم نتمنى تتابعوني من هنا لقدام، ما ديروش على وجهي باقي من فوق. يلا ديت ولدي، يلا يلا داك، يلا تتنوضي مع 7:30 8 كتنوضي توجدي الدري وسميتو، باقي عينيا مبوقه تتنوضي بالخلعه. عينيا باقي من فوق، واش باقي من فوق، pero غادي تبقاو معايا. اليوم غادي نوجدو شي تحضيرات لرمضان. مشيت البارح جبت شي خضرة، قلت لعمي عطيني الخضرة وجد لي الخضرة، بنتي وجد الميكات ووجد لي الصنادق. المهم هاد الصنادق اللي غنبين لكم راه فرقت منهم porque بزاف عليا باش يبقاو عندي في الثلاجة، غادي يخمجوا ولا غادي، المهم غادي يفوت عليهم الحال. فرقت منه، فرقت هاد الصباح شحال من واحد تيقول لي فاك كانت هذيك شي خضرة هنا، راه عرفتو الميريا فيها الخضرة، pero الخضرة عالي خدام فيها، فهمتوا؟ انت تيقول لك عرج جار على جار ولا ما عرفت. المهم جيراني راه فرقت لهم شوية شوية، ودابا داكشي اللي عندي غادي نديرو تحضيرات، غادي نوجدو رمضان. شي غادي نقادو، شي غنديرو في الثلاجة هكاك، شي غادي نطيبو ونديروه في ال congélateur. المهم بقاو معايا وغنبين لكم اش غندير، يلا معايا غنوريكم. ما ديروش الروينه okay، porque هادو شريتهم البارح على اساس راجل الخدمة ورمضان وداكشي غادي يبغيهم، وهما حلوة دابا نوريهم لكم. وهادشي هو اللي تخيلوا خي نبقى نخيخي، تخيلوا هذا جا عامر، حيدت منه هاد المطيشه اللي هنا، وكاينه هذيك فيها مطيشه وهذاك فيها بودنجال، وكانت ميكا ديال بودنجال، وكانت القرعة طالعه حتى للفوق، عرفتي؟ تبارك الله تبارك الله، الله شكرا شكرا بزاف. وفرقت منه porque هادشي راه ماشي صنادق صغار، صنادق كبار، هانتو صنادق كبار. خاصني شي غادي نقادو، شي غادي اللي قال داك نطيبو نعقب، ماشي نطيبو، ندير ليه شي نشويه، شي نسلقو، شي المهم نتوما معايا. هادشي خاصني نقادو، علاش ما بقى والو رمضان، خاصني نقادو ونوجدو صافي. وهادشي غنوري لكم، نوري لكم واش شريت منه، يلا بقاو معايا. المهم اخوتي كما وريت لكم هذيك الخضرة، غادي نشدها دابا، غنعزلها وغنغسلها وغادي نفرق داكشي اللي بغيت نطرف على داكشي اللي بغيت نطيب ونقاد. okay يلا بقاو معايا، غنهز هادشي اللي هنا ونبدا نغسل وديك الساعة نشوف واش نديرو. okay غنبداو بهادشي نغسلوه. غسلت هذا غنخليه يتسكر، غنغسلو حتى هاد الفلفله، الفلفله الكبيرة الغليظة. نديرها هنا. ودابا نغسلو القرعة، واخا انا راه فيا الحساسية ديال القرعة، عرفتي راه شادها دابا، خاصني نحيد هاد الشوك خلاص ونديرها هنا. غنحاول نركب شي فوق شي باش ما تشرط لياش، باش ما يعني ضروري تغسلوا الخضرة. ضروري تغسلوا. راه شحال من واحد كنشوفو تيقول لك لا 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 ما تغسلهاش راه كدا، راه انا شوف انا خدمت فيها، عرفتي باش كيتمسحوا، عرفتي داك الكتانات باش كيتمسحوا. ما نعاودش لكم، عرفتي كنت تشوفوا داك الشيء. علاش حنا تنحاولوا ديما نغسلوا، ما غاديش تحردي بحال هكا. المهم حيدي هذاك الماء، علاش داك اللي كيخدموا في الفلاحة كيهزوا trapo كتانه عادية كيبقاو يمسحوا بها سيمانات، في الاخر باش تيشلو عام جاي في سميتو يبقاو يمسحوا بها على طول النهار، بلا قليل اللي كتغسلها، كتعيف هذيك الكتانه وكتغسلها وتعقب ثاني تعاود، فهمتوا؟ ولكن يا الخوت ضروري غسلوها. راه كدوز على شحال من وسخ عاد اش كتلحق ضروري. انا دابا ما غاديش نغسلها بالجهد بحال عاد تشري ليها. المهم راه داكشي عامل الفوق. كاينه شي عالمه غتقولي علاش غسلتي وتبقاي تغسلي وهادي وكتخلي الماء طايح، تخلي الماء تيمشي. علاش؟ الا درت الماء وعمرته، الاولى غتغسل والاخرى غادي تبقى تغسلها في وسخ الاخرينات اللي سبقوها. نوريكم مزيان. هذه استعملتها الخضرة، شفتوها؟ غنحيد هاد الكيسان باش ما يتكثروش عليهم، نعاود نشللهم ولكن نسيت ما حيدتهمش وكيتكثر عليهم هذاك الشيء ديال الخضرة. اوهو هكا شفتوا، غادي نستعمل هاد الخضرة تتنشف على خاطرها. دابا غادي نمشي نغسل هداك الشيء الاخر ومن بعد نجي ونوريكم فاش كملت، باش نبقى ندير الفيديو زعما راني تنغسل، فهمتوا؟ علاش كاين غادي نعاد غادي تملوا. غنغسل كلشي ونغسل مطيشه وهاديك الفلفله الصغيرة وغنوريكم فاش نكمل. يلا بقاو معايا. خواتات خوت، ها هما غسلت كلشي، شفتوا؟ غسلت كلشي، مطيشه، فلفله، مطيشه ما كفاتنيش، هادي على المطيشه هذيك البيره هذيك الطويلة، وبوتنجال درتو تما باش يتسقطر، وهذا شاط ليا شوية باش يتسقطر. هادشي كامل نخليه يتسقطر ياك. وبقات ليا هذيك مطيشه الاخرى، بقات ليا مطيشه الاخرى انا نوريها لكم. هاد المطيشه هادي اللي قلت لكم، هادي تتكون لاصقه في الرامه، في ال rameau ديالها، في هذيك سميتو، ما كنبغيش نطلقها من ال rameau sinon كتطيب بالزربه، كتخسر بالزربه، فهمتوا؟ تتعجبني تبقى شاده. الا حيدتو من هذاك لاصه بحال كتلوى بالزربه، بحال كتخرج بالزربه، ما كتعجبنيش. فاش تخليوها في هذيك انا بعد تجربتي فاش كنسولتها، فاش كنطلقها من هذاك ال rameau ديالها، بحال كتلوى بالزربه، بحال ما عرفت انا تجربتي، انا هادشي اللي كيجيني. المهم غنعزل من هذاك الشيء اللي رطاب واللي مضروب وداك الشيء، وما غاديش نغسلها ال rameau، ما نغسلوش، غير نحاول نمسحو معاه من الفوق ونسطفو ونحيد من هذاك الشيء اللي نحيد من هذاك الشيء اللي مضروب ولا هذاك الشيء اللي رطب، وغادي نغسلو وغادي نوريكم اش غندير به. المهم غنعزل من هادشي كما كنت كنقول لكم هاد المطيشه غنعزل منها. اش غنعزل منها؟ غنعزل منها بحال هادو المضروبات، شتيهم؟ ولا هادي اللي شوية فيها سميتو está picada، هادي من بعد مع غادي نسلقها، غادي نقيها ونحطها تسلق، واللي رطب واللي مطلوق بوحدو، فهمتوا؟ اما هذاك بحال هاد الشكل هذا ما غاديش نطلقو، فهمتوا؟ نحيد لها هادشي اللي شايط، ماشي فين هو المقص، هادشي اللي شايط ونحطو à part حتى تنستفو في هذيك الصنيدقه ديال الثلاجة. المهم ال trapo راني يلاه غاسلاه باقي نقي، غندوز عليه بحال هكا. عرفتي اش فكرني هذا في يامات الخدمة، هكا كنا كنديرو باش تكون الزربه واش يجري على هادشي بحال هكا. هادشي باش قلت لكم ديما غسلو هادي، راه واخا نديرها في الثلاجة فاش نبغي نستعملها ضروري تغسل. علاش؟ هذا كيبقاو يستعملوا فيه نهار كامل. شوفي تيجيو في الكاخات موسخات، تيجيو تستعمل بحال هكا، تبقاي هذا تستعمليه على طول النهار كتغسلي، ولا راك عارفين العفن كاين العفن. المهم نمشي نجيب الصندوق. في الثلاجة، ودابا فاش كنفكر تنقول زكا فرقت على الجيران، باقي هي وحده، وكانت شي وحده دايرة في بالي صحيبتي، نسيتها، ماشي نسيتها، راه دايرة في بالي، راه غادي نديرها في الثلاجة اللهم نحيدها دابا ونخفف عليا الشطا. غندير لها من هاد المطيشه، هي كتعجبها هاد المطيشه، اش هادي تتكون زوينة هادي. دابا نحيد لها من هنا، نقص عليا. هانتوما هادي مطيشه، ندير لها قريعه قريعه. علاش هي كتاكل اخوتي هذاك الشيء ديال الخضرة؟ انا ما عنديش مع الخضرة، وكنحاول ناكل خضرة، ما عنديش معاها، تنقدش تجيني تلحقني حتى القراصي وتتحس. دايرة غنحاول نحاول نحاول ندير لها فليفلات. ايوا فليفلات صغار. شوف راه هي الطريقة زوينة، عملنا ديري خير مرة تنقصي عليك صافي. فليفلات بودنجال، ما عرفتش واش تاكلو بودنجال، انا كندير بزاف في رمضان. اصلا هي غتكون معايا في رمضان، نعطيها وحده كبيرة وصافي، هي راه بوحده صافي. هادشي غادي نقاد. شوفوا كي قللت بديها فوقيا من الصباح. هاي الموطه، وهذه ها غنفكها ونغسلها. عرفتي لا روينه فاش تكون هادي، غنفكها ونغسلها صافي. نحيد لها هادو بحال هكا ونغسلها. طلقتها غادي نغسلها وغنديرها direct في الكوكوت ولا في الكامينات. المهم نشوف شحال غادي تشد ليا. وهذه هذه هذه غنقص منها شي حاجة، pero هذه انا كتعجبني مسلوقة، هذه كتعجبني الشلاضه، وهذه كتعجبني مسلوقة. علاش؟ دابا جاي رمضان كنسلقها، كنديرها في مويكات وكنديرها في ال congélateur صافي. فيما بغيت ندير شي حريره ولا شي حاجة كنجبدها وكنحطها، حتى تكون dosée فيها بلا ما نبقى هازاني من. المهم هذاك الشيء تيكون vite fait. غتقولي معكازه، لا انا زالي داك الشيء نوجدو وبالزربه باش نضيع الوقت ديالي في حريره ولا في صوص ولا ندير حاجة اخرى. المهم انا غادي نغسلها ونديرها في بلاصة ونوريكم اش غندير بها. هانتوما نقصت لكم المرحلة هادي، غسلتها ودابا كنستف هادي في الثلاجة. غادي شيط ليا يمكن هاد البانيو، غنشوف اش ندير به وانا نوريكم فين درتو. جا انا زايدة في هاد الشبيكات، شبيكات كبار. OK درت هاد الشبيكه وهاد الشبيكه، عمرتها مزيان. هي ثلاجتي عمرات خضرة. OK اول شتي فراسكم انا ثلاجتي كتعمر خضرة كثيرة في رمضان، ان شاء الله طول العام. ما عنديش مع الخضرة، وتنحاول نوكل ولدي الخضرة وداك الشيء حتى هو ما عندوش معاها. وليت يلاه كي وليت كن هانتوما هاكا. وهذا وديك الساعة ندير شبيكات اخرين وغنعمرهم فلفله ونعمرهم هذاك الشيء اللي. المهم غنسدو الثلاجة، الثلاجة بدات تصوني. يلا انا غنكمل معكم ونقول لكم اش غندير المطيشه الاخرى. بيب بيب. وهاد الفلفله حتى هي درت لها شبيكه في الثلاجة. OK ها هي، وغنخشيها حتى هي في الثلاجة. فراسكم هاد الشبيكات والله حتى زوينات زوينات. علاش كيخلي داكشي مجموع في الثلاجة. ها انتم هاد الشبيكه حتى هي كل حاجة غنديرها في بلاصتها ونمشيو نديرو مطيشه ديالنا. راني ها نتوما راه باقي هاد البوتنجال، باقي هاد مطيشه الصغيرة هادي باقي منها وحده. هادي راني وجدت ليها الكاميله وداكشي ديالها، بغيت عا نسالي هنا ونخليهم هادشي يتسلق. ما عرفتش واش ندير هادي حتى هي تسلق منها، علاش حتى تعجبني تكون حامضه. المهم ديك الساعة غنفكر. ما عمركم شفتوا اللي تيحير بين حرت ولا لا حرت. المهم راه داكشي اللي غندير غنشاركو معاكم. و عرفتي اش غديروا؟ لحقنا الفيديو حتى لهنا، الفيديو الجاي غنوري لكم اش غندير مطيشه ذكية انا.